السلام عليكم خوتي، كي راكم خوتي؟ نموت عليكم. La première fois نديرو فيديو، سمحونا الا غلطنا في كاش حاجة ولا راه هذا la première fois نديرو. دوك الموضوع نتاع اليوم على وفاة سبع من سبوع نتاع الوطن القايد صالح. كاين بزاف اللي استشفاو فيه كي مات خويا، اللي استشفى فيه هذاك. انا واحد منهم، من الناس، كانسان، كشعبي، كانسان بسيط، كجزائري. الله يرحم سبع من سبوع الجزائر، الله يرحم القايد صالح، الله يرحمه ويوسع عليه. هذه الاولى. وانتم تقولوا صحاب الكاشير، حنا صحاب الكاشير ماناش صحاب الكاشير، حنا صح قبايل. اخر المدير صح قبايل، بصح. عظم الله اجركم. عظم الله اجركم. صح حنا قبايل صحيح. مشهور يجي نهار وقسما بالله لا تبكي الدم على رحيل اسد من اسود الجزائر قايد صالح، على خاطر هو اللي راه يحمي فيك يا الكافي يا المرخص يا زواف. هذه مليحة هذه. انا بصفتي قبيلي راني نهضر عليه، وكان ماشي هو ما تخرجش برا، ما تاكلش، ولادك ما يقراوش يا الكاوي. ديرها مليح في راسك، يجي الوقت نقسم بالله لا تحوسوا عليه غير تبكاو بالدموع. وراه القايد اللي كان يحمينا في بلادنا، اللي وقف على بلادنا، ما تلقاه وصاي راح دايما الله في اجره. فهمتوا خوتي؟ هادي يموت خويا، معليش كنا نديرو مظاهرات سلمية يتنحاو كاع يروحوا كاع، بصح هادي موت موت ما تخفاش خويا. اليوم رحت عند قايد صالح، غدوه تجي لداركم، غدوه تجي لخوك، عند يماك، عند باباك. هادي موت صاحبي. استغفر مولاك، هادي موت. وتهلا في روحكم وسمحونا على ال dérangement، والله يرحم الشهداء ولا يرحم سبع من سبوعات الجزائر.